هتلاقوا الوصفة دي هي وصفات تانية كتير مكتوبة بالتفصيل على صفحتي The Bite of Delight على الفيسبوك. وبليز ما تنسوش تبصوا تحت الفيديو في صندوق الوصف او الديسكريبشن بوكس، هتلاقوا رابط الصفحة ورابط الوصفة المكتوبة باللغة العربية. وبليز لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. شكرا. علشان نعمل 12 بانكيك هنحتاج كوباية من الدقيق متنقص منها 1 معلقة كبيرة، 1 معلقة كبيرة من النشا، 2 معلقة كبيرة من السكر، 2 معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ربع معلقة صغيرة من البيكنج صودا، نص معلقة صغيرة من الملح، كوباية من اللبن الحليب الكامل الدسم، 1 معلقة كبيرة من الخل، 2 معلقة كبيرة من الزبدة المذابة أو الزيت، و1 بيضة كبيرة، و1 معلقة صغيرة من الفانيليا. اوكي، عندي هنا كمية من الدقيق اللي أنا شلت منهم معلقة واحدة كبيرة، وهضيف لها النشا، وبعدين هضيف لها كمية من البيكنج باودر وكمية من البيكنج صودا، وبعدين كمية من الملح. الملح بتاعي لونه بينك يا جماعة ما تستغربوش. وبعدين كمية من السكر. بعدين هنخلط الخليط كله مع بعضه، وهنجيب طبق غويط ويكون كبير وواسع، وهنضيف البيضة بتاعتنا فيه، وهنحط عليها الخل، وبعدين هنضيف لها فانيليا، وبعدين هنضيف الزيت، واخر مكون اللي هو الحليب كامل الدسم. ونبتدي نخلط كل حاجة مع بعض بالتساوي كويس بالشكل ده قبل ما نضيف المواد الجافة. وفي المرحلة دي واحنا بنقلب هنضيف المواد الجافة بالتدريج علشان نقلل وجود التكتلات على قد ما نقدر بالشكل ده، لحد لما الخليط يمتزج كله مع بعض. لو في فاضل في الخليط بعد ما نقلب كويس شوية تكتلات، ده عادي خالص، مفيش منه اي ضرر، مفيش منه اي مشكلة خالص. زي ما انتوا شايفين كده في بعض التكتلات الخفيفة، ده مفيش اي مشكلة. ممكن في المرحلة دي نصب الخليط بتاعنا بمغرفة في بان، او ممكن ان احنا نحطه في شفشق ليبوز علشان نعرف نصب بسهولة، او زي ما انا هعمل في سكويرت بوتل زي دي او سكويز بوتل زي دول اللي هم زي بتوع الكاتشب والمايونيز والحاجات دي، هحط فيها الخليط بتاعي عشان اعرف انزله في البان بسهولة وبطريقة ما فيهاش يعني بهدلة وكده. اوكي، وعندي بان هنا غير لاصقة، هدهنها بشوية من الزيت ونسخنها كويس على درجة حرارة متوسطة هادية. وقبل ما نضيف الخليط هنمسح اي زيت زيادة بورق منديل من المطبخ او اللي هما الكيتشن بيبر يعني بالشكل ده، علشان لما يكون في زيت كتير شوية بيخلي البانكيك تتحرق بسهولة وبسرعة. اوكي، هحط كمية من الخليط بالشكل ده للقطر اللي انا عايزاه. يعني في ناس بتحب البانكيك كبيرة قوي، بتحبها وسط، بتحبها صغيرة، حسب الرغبة. احنا نخليها هنا كده وسط لحد لما تظهر فيها فقاعات وتبدأ تنشف من فوق. تقريبا بتاخد حوالي دقيقتين على الوجه الاول. لو حسيتوا انها ما بتنشفش بسهولة وهتبتدي تتحرق من تحت او النار سخنة شوية، تقللوا النار طبعا. وممكن برضو ان انتوا تغطوا على الخليط بغطاء البان علشان يخلي الجزء الفوقاني ينشف اسرع، زي ما تقولوا بيحفظ الحرارة جوه البان. بصوا الفقاعات بتبتدي تثبت وتعمل اخرام كده كده، معناها ان الخليط عندي بيستوي مظبوط وممتاز جدا. اول بس ما يجف الطبقة الفوقانية شوية هنقلب البانكيك على الوجه التاني، وهتاخد لها تقريبا دقيقة، دقيقة ونص، لغاية لما تبقى لونها ذهبي. اوكي، في المرحلة دي تقريبا خلاص اخدت اللون الذهبي عندنا، فهبتدي اشيلها على طبق ونستمر لحد لما نخلص الخليط بتاعنا كله. وانا في المرحلة دي حابة اوريكم طريقة تانية لعمل البانكيكس. بصوا انا هنا عندي مولد او قالب سيليكون، وانا دهناه كويس قوي بالزيت، وهحطه في البان ومش هدهنها تاني بالزيت. خلاص كده الدهنه الاولى كفايه. وهبتدي في داخلها هحط الخليط بتاع البانكيك بتاعتي بحيث تدي شكل حلو ودائري كده. الاطفال بيحبوه، في حاجات كمان بتبقى ليها اشكال بيحبوها جدا الاطفال وبتبقى لطيفه، وحتى الكبار والله بتبقى لذيذه جدا.
بالشكل ده بشيل القالب بعد تقريبا حوالي 3 دقايق لغاية لما بس يتماسك الخليط بالكامل. بقلبها بالشكل ده ونسويها على الوش التاني حوالي برضو دقيقة ونص او 2، لان دي سميكة شوية فبتاخد وقت عشان تمسك. وده شكلها من الناحية التانية، تحفة جدا وجميلة وشهية ولونها جولدن وخطيرة. هطلعها بقى على الطبق وخلاص نقدمها دافية مع طبعا نوتيلا، مع بينات باتر، مع مربى، مع كريمة، مع ميبل سيرب، زي ما تحبوا. وبألف هنا وشفا. أتمنى تجربوا الوصفة دي وإن شاء الله تعجبكم جدا. Thank you.